كنت فاتح لايف في امان الله وفجأة يا ايه ده يا جدعان؟ ايه ده ايه ده ايه ده ايه ده ايه ده ايه ده ايه ده؟ ايه ده؟ ده اتبنت. هيما هو ايه ده يا جدعان؟ ده اتبنت يا. طب ليه انا عملت ايه؟ الو، زي ما انتم ما شايفين كده اتبنت. لو كانت جت في حساب انا ما كنتش هزعل قد ما انا زعلان دلوقتي، لانه يعتبر حساب اخ وعزيز عليا، وغير كده الحساب متعوب عليه جدا زي ما انتم ما شايفين. ما شاء الله ليفل المجموعات 96. لا والمشكله كمان ان انا اصلا مش عارف ايه هو سبب البان. فتعالى اوريكم ايه اللي حصل قبل ما اتبنت ب3 دقايق، وقولوا لي رايكم في التعليقات، هل ده فعلا يستاهل ان انا اتبنت ولا ده ظلم؟ خطفه بتبقى كده صح؟ سطح ارضي. بابا اتنين نازل باراشوت. لعيب. لعيب. ايه؟ في اي دور الصراحة. اجي اشيل عادي يا هيما. عدي عدي. ده مش بقولك قوي شيل. الواد ده معاه ام 4 يا عمر، عايز العداد. عايز الام 4 عشان أيوة. ازود العداد. ايه يا ست سكوتي، ده انت سكوب مستفز. يا ايه ده يا جدعان؟ ايه ده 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 ايه ده؟ ايه ده؟ ده اتبنت. هيما طب انا عملت ايه يا بابجي؟